اغراض الشيخ تبعي بتقرب. اغراض الشيخ. الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم تيجن فيديو جديد. طيب شباب رجعت لكم بالحلقة الثانية تيجن SMP. اما شو يعني كنت حاولت اظبط بال server، بس هدول عباد الشمس شلوطوني من الاخر. يعني حاولت انا اظبط، يعني ظبطت شوي المزرعة بس ما قدرتش اظبط كل شيء يعني. ايه مين ها؟ انت ايه بيت مين هاد؟ إيه؟ انت مش على بيت مين هذا؟ مين بيلحقوك اطلق؟ طبعا شباب حلو بطلت اعرف احكي عربي. طبعا شباب ضيف الحلقة يوسف ستيف وستيف. اهلا اهلا. ساعدنا بشوي. نعم نعم اكيد. لانه انا شفت بال mod يعني كثير اشياء يعني، او انا منزل mod pack يعني مش انه عشان هيك بحاول بعرفش. شفت شغلة، شفت شغلة اخذت عيني صراحة، ساتر العباس نسميها، بس بدها كثير شغلات، كثير شغلات، كثير شغلات. اسمع معك اكل صح؟ ايه سوي اكل. سرقت منك قمح. قد معك؟ 10. قمح قد معك؟ 10 ما بقول لك. ايه ايه خد تنتين. سوي سوي. تعال تنزل معك كيف تساعدني. طيب شباب نحاول نجيب الشغلة هاي. ايش؟ اسمع بس بدي اخذ شغلة من الشستات عادي. شو هي؟ لا شغلة صغيرة، لا شغلة وحدة. هي شغلة لا شغلة وحدة، شغلة وحدة. هي شغلة وحدة. شغلة اخذت كل شيء بكل شغلة وحدة، شغلة وحدة. هي شغلة وحدة. انتبه للهال معك، انتبه، حط رجع كل شيء ولا ولا. استنى نسيت اخذ شغلة، خذ خذ هاي. وهات هاي. خذ خبز. باخذ خبز. ننزل كهف نحاول نجيب هالشغلة، لانه انا الصراحة تعبت انا الصراحة وانا بتكفكف من تبعون عباد الشمس. وين انت؟ وانت ما بس شو رايك تعطيني pickaxe؟ خد سوي pickaxe علي تسوي. سوي يعني قاعد مستني اذنك يعني، صرت مسوي ومخلص. شو معك حبيبي؟ ما بعرف ولا شو معك حبيبي؟ ليه ما يلا امشي. يلا يا الله يا كريم، ايش كلها؟ استنى. على وازم لو الاقي شمعة. في حديد. ايه شو هذا؟ ايش الصوت؟ ايش هذا؟ زومبي كبير بيلحقني. شو هذا؟ ايش هذا؟ شو الصوت اللي سمعته انا؟ والله تعال عندي، وينك؟ تعال عندي. بحرب من الزومبي الكبير. تعال عندي على الكهف، تعال عندي على الكهف. وانا الاقي كهف. طب تقدر تنزل؟ طب معكش شمع؟ لا. نزلنا كده كعب بلاك. طب انا مش شايف ايه؟ ياتو في فحم فحم. يا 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 ساعدني. ايش هاد؟ لا خذهم عني، خذهم عني، قلب واحد. ارجع لورا، ارجع لورا. ضل ضربي. فزع فزع يا زلمه فزع. سمع ايه ساوي شمع. بس انت شايف ايش هي؟ لسه ضوء عندك صح؟ وين؟ خذ خذ. بين ماي. خذ فيش بين ماي نار. زتت لك شو اسمه نار فوق شمع. وقعت كيف؟ استنى في skeleton روح اقتله انا بطلعش. ايش هاد؟ ايه؟ اوعك اوعك تقرب، اوعك تقرب. ما هي من قال لك انا بتخبص اللي استنك iron. لان انا شفت شوفي. اسمع بتقول هذا رح يدعس علينا ولا؟ تعال نجرب ندعس عليه. لا معيش سيف، معيش شيء. روح له انت يعطيك العافية. اسمع بصنع سيف. pickaxe. اصنع لي واحد معك، اصنع لي. بسم الله الرحمن الرحيم، شو هاد؟ بكير. واكبر ولك هذا اسمه، خلينا نهرب. لا لا. فتحت كهف كبير. Never run. تعال نمسك. والله هذا من معي دقيقة. هذا يمكن منضرب من ورا. هذا اول ما يشوفك راح يقتلك يا حبيبي. اوه يا شباب. تعال تعال. خليه يضرب على الارض، خليه يضرب على الارض. طب انا قاعد بضربه وبيطلع لي صوت حديد. لازم يضرب على الارض يمكن. وك احنا لسه مش مدمجينه ولا قلب، اهرب اهرب، مش مدمجينه لسه. بتدمجش هذا. طب هذا بتدمجش. شو شو هذا؟ شو هذا؟ هذا اتوقع silver. شو؟ Tin، لا tin ore. شو هذا ال tin ore؟ شو هذا؟ سعد اخت الشغل اذا هذا amethyst. استنى اشوف لك اسمه. اي بلا amethyst. ايوه هو هو. ولا بدنا كمان وحده تسوي pickaxe احسن من اللي معي. هي هي ها. هات شوف. معي ثلاث. لا شوف شكله شيء قوي. حط لي crafting table. بعرفش اذا قوي ولا لا، انا بدي اشوف. طب حط لي crafting table وانا بشوف. هات هات والله تجرب، والله تجرب. هاي وراه، هاي اخذتها. اوه شو؟ اوه تعال رجع لي اياه، رجع لي اياه. شفت ال axe تبعتها؟ ايه كيف اشوفه يا زلمه؟ وانا بحسسني اني بعرف. اكبس ايه يا زلمه دور. طب اعطيني اياها عشان ابحث بسرعه، اعطيني اياها. اشوف اشوف اشوف، بس القي نظر عليه. بس القي نظر عليه. اعطيني اشوف، القي نظر عليه. القي نظرة عليه. طب ليش انت تلقي نظرة مش تلطشني فيه؟ طب هات اشوف، هات، ما هو مش معي. ما اعطيتك اياه. والله هي معي. طلع شكله مرتين. ذهب ذهب، تعال كسر ذهب. بكسر ذهب هو؟ اه والله. تقريبا زي الحديد. لا استنى استنى اشوف. شو اسمه؟ Amethyst. انا معاي وحدة. السيف تبعه كم damage ه؟ السيف تبعه قوي زي ال diamond. 9. السيف قوي بس بطيء. هي شو يا ال marble discover. طب شو كسرت؟ طب ليش تفهم كثير؟ عم لقيت اشي اخضر. تعال جيب ال amethyst اللي معك، ال pickaxe، جيب ال pickaxe. لا حبيبي، جرب اكسر هاي، جرب انا اللي لقيتهم هم وانت اخذتهم. جرب اكسر هاي. جرب دقيقة، في بس iron. ها diamond هذا لا. شو بدك اكسر؟ تعال جرب اكسر هاي، هي يمكن يورانيوم. لا طب معكاش pickaxe iron؟ ما جربت pickaxe iron. جرب اكسرها. بطيء. جرب بال iron هيك هيك خلاص. لا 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 خلاص هيك هيك مش راح تستفاد منه. لا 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 بلكي هذا يورانيوم. اصبر استنى. طب كيف تقدرش تشوف كيف شكله؟ في شيء زرع. اي اوه diamond. ايوه ايوه عند ال redstone. Ruby هذا. Ruby ولا redstone؟ شايف redstone. شوف في شيء اسود. وين الفحم؟ شو هذاك diamond ولا لا؟ لا يا زلمه، هاي كريستال بدي اياها بشرفي. دي كريستال بدي اياها. وينها؟ بعرفش. بتطير بتطير ال diamond هذا. شو هذا اللي كسرته انت هسه؟ طارت فوق فوق. اطلع جيب. طب اطلع جيبها، اطلع اطلع دام بدك اياها. شو فايدتها هاي طيب؟ Valkyrian skies. ايوه هذا redstone مش بتعرف شو هاي؟ بقدر اصنع اشي انه ابني مثلا اشي سفينة بتطير، طيارة بتطير، مش عارف. شو سفينة بتطير؟ فاكرني بمزح. لقيت lapis. والله فيش منه lapis يا فايدة. اخي. شو فايدة ما انت ما كاش على التطوير، شو بدك فيه؟ تفرج عليه. لقيت الاخضر كمان مرة. طب هذا كيف بدنا نكسره؟ شو ال pickaxe اللي بكسره؟ شو هاي؟ لا انت وين وصلت وراي اصلا؟ مش انا شايف، مش انا شايف. لكن بدي حبة amethyst واحدة بشرف. شو بدك تسوي؟ boot. او في دروع؟ في والله طلع دروع مش الكت طاحني. مش الكت منظره حلو. يعني دروع تسليكية دام ما كاش ولا شيء. ايه؟ اي. لا. لا، واحد fight عادل. كمان الله نشوف. استنى نساوي احنا 16 full، يا رب هذا ما بيستناناش فوق. okay، انت كيف جبت هيك الدار بالضبط؟ شو كيف جبت الدار هيك بالضبط؟ يعني اول ما طلعت من الكهف لقيت حالك بالدار كيف؟ قد تطلع فوق 15. سكر سكر هذا. نساوي 17 فرن. والله مليان نحن اغراض. حط الحديد وين؟ هات تعطينا اياها. لا بال يلا حلو. بسم الله. يا عمي شو صوت البرق هذا؟ انا قاعد بلمس فيه صار لي من الصبح. بينقص. والله يا بس شو ظل يعني؟ ايش ظل؟ اللي هذا معنا، ظل هذول الهمرات، كم همر بدنا؟ إيه استنى، إيه عد عد. 1 2. لا لا عد. 4 همرات. اسمع اسمع، بدنا اشيين. لا اشيين ولا 4 اشياء. لازم هاي اللي أربع، هاي 4 هاي يعني إيه، 4 حديد، 8، 16، 16 iron plate. هسا انا معي hammer، هاي في hammer هون بال chest. استنى 14. استنى. 3 4 5 9. اسوي همرات ولا معك؟ اسمع، ال hammer اللي معك يمكن تعطيني اياه، اعطيني ال hammer اللي معك. اعطيني هيا بال chest ما وكيف اعطيني، اعطيني اياه، انا عصبت قاعد بصنع. خذ هاي رميت لك اياها. بس. ايوه يا عين عليك. شو ضل؟ ايه هتشوف. لا المشكلة هاي اللي فوق، ليه هاي فوق اليورانيوم، كيف بدك تعملها؟ يا ده اعملها هنا. يلا اعملها، اعملها، شكلها قصة طويلة. copper plate، حلو حلو. هو يعني بدك 1000 hammer، انت شوف كله بده hammer. سوي. كيف تتساوى؟ بدك همرات يا زلمة، سوي سوي همرات، 1000 وحدة. ال copper plate كيف؟ طب نوعين ال copper نفس الشيء. ما فهمتش. إذا خلص أنت امشي حبة حبة، سوي قطعة قطعة بعدين بنشوف. معيش نوع ال copper هذا، طب شو بفرق؟ استنى استنى. إن شاء الله لازم الاثنين معا. ايوه سميتها؟ كله حطه في ال chest، كله كله حطه في ال chest. استنى استنى، ها؟ سميت اول وحده؟ سميت كمان وحده؟ لا يا زلمه الكود بيختلف. زي ما بطلع يطلع. ايوه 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 يمشي. انت خليت منه 10. ما نصير جو بس وينه؟ تطلع برا. انا مسخط عليه على المكان. انا طلعت عليهم كلهم. لا ما كانش ثاني. نفس الدرع تبعهم. ثاني، طيب شو الثاني كان؟ حط لنا لسه سكاير. ما يضلش معي ليه؟ بدي اكل بدي اكل بدي اكل. شو هاد؟ هذا قريب خوي. والله ما كانش نفس اللي فخرها. بس حطيت لك 10. لا ليه ليه؟ استنى اشوف بجيب لهم كل شيء. ما اظنش انت لقيت. كم بدك تنزل كان؟ يلا يلا بخوف. بدي امتحن تقريبا انا. انزل كيف؟ روح انزل انت مش ممكن. ما عندي بلاي ترى مش. في فضاء كمان. معك شباب؟ ايوه. الحبر الاسود. لا. صوت المزعج. يا رب يمكن هو. انا ما بحكي. صوت المشكلة مزعج. اي والله رسمي بجن. ليش مش من هذا الطوب؟ لازم نطلع نقتلهم لان صوت المزعج. والله كم واحد قبيلة. دخل على الدار. تحلم تحلم ترجع. طيب ايه تحلم حلم. كنا هاي. لك بدنا lead ore يا زلمة، من وين بنجيبوه هذا؟ وين راح؟ ولك تعال جيب الفرن ده، انزل caving يا زلمة. وك ليش هيك النت عندي بيخزي؟ لانه النت عندك بيخزي. كنه عندك معطيك. إيه هات هات الخوذ اللي معك شوي. لازم تعال نضل تعال تعال. هات هات الخوذ اللي معك شوي ورجع شوف شغله، والله شوف شغله. تعال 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 تعال. لك هات شوف كنه بتعطيك تكسير بسرعة، هات شوف. افتح افتح ال chest، افتح ال chest، شوف كم خوذة فيه. لا اللي معك، اللي معك بالضبط، بشوف. ما هذول اللي معي سارقهم منا. استنى grant swift. اي والله تعطيني speed. اللي معك بتعطي تكسير سريع. لا ما اعطيتني speed هي. كيف اشوف؟ ايه طلع على الشمال، هيك بس إيه طلع على الشمال. ايه فيش اشي عند الشمال، اذا بتتهبل علي. لازم طب دور، يعني بتقول لي فيش بدون ما تدور بتتهبل. فيش بس في mode لازم انت تطور. اوي اوي لا خرب بيت. انا ما تدمجتش ولا شيء. بدي شمعة، معي شمعة. سامحك ليش الدنيا عتمت. في هون في فحم، في فحم. نعم. طب احنا بدنا نروح هذاك المدرع وينه؟ نسيت وين. خايف اقع بشرف. هسه سيبك من تكع، وين المدرع؟ ولا كيف نفدت من الموت. ييه بقول له بدي المدرع قاعد بكسر موارد، شو بدنا بالموارد؟ بدنا يا لقيت لقيت. شو هذا؟ فكرت لقيت منها lead ore. ايوه ايوه. هو مش انا، هو هو ايوه هو. هاتها معك هي، هاتها لو معك. بعرفش معي اشي. Lead ore اسمه. طيب يا زق بدنا المدرع وين؟ مدرع فوق يا زلمة. طيب انت ملاحظ انه انا بكسر انت بتاخذ؟ طيب ليش نروح للمدرع؟ احنا بدنا اياه، شو بدنا في هذا؟ طب انا بدي اعرف انو لو craft انو شو اسمه يا اخي. بما اني انا اصلا صرت ساكن في بيت لحالي، راح اكسر loot لإلي، مش راح اعطيك ولا شيء. انت حاليا بتحتاج الموارد اللي بدنا اياها. وحتى لو ما محتاج، المهم ما تاخذش شيء انت. اي ولك شو هذا؟ شو هذا اللي بضرب؟ هي طابوق. وين ال skeleton اللي قتل؟ زمان skeleton زي هذاك الزومبي. لا يما امشي امشي امشي، قفنا امشي نطلع، بديش اكمل. سلام سلام. ايوه يا عيني. يا عيني. استنى استنى دقيقة. يورانيوم يا اخي، في يورانيوم بتكسر بس بتاخدش. مش يورانيوم هذاك. لك المي وين؟ انت ماخذ كل شو ولا؟ لا المي ما قربتش عليها، يمكن اختفت. شو اختفت؟ كيف بدها تختفي؟ كيف بدها تختفي؟ هاتها ولا هاتها ولا هاتها ولا. بس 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 كم تدفع؟ ما فيش شيء ببلاش. لا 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 لا. زدتها ولا؟ والله زدتها. يعني بتهددني بالسيف؟ تعال. نسيت انه معي زيه. لا لا والله تعال، دمي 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 خلص بدون هبل. طب انا دمي ودمك بس. معلش يا احنا معنا فقرة كيف. لا طب ليش حاشي راسك؟ ما سخوف احنا التنين نسحل باللافا. طلعني طلعني. مي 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 ما كنت. نتيجة كلبنة ال loot. خرجة خرجة. ليش رجعت لك bucket المي اصلا؟ طب هذا اكل، هذا اكل قلبي ونص انا. معيش يا زلمة. روح روح طالع، روح روح. اسمع اسمع اسمع، خلينا نروح، خلينا نجيب اكل بالاول. استنى برحمة رب العالمين هيك يا زلمة. هسه بدي اروح عند هذاك الحديدي نقتله، بما انه معنا اغراض قوية. شو اول شيء هات الخشب عشان ابني بيت. ايش مالك حبيبي؟ انا جمعتن ولا بالقوة جمعتن. جمعتن الصبحيات. تعال ولك دم خرا ودم خرا، يعني باخذ بمسك. طب ببني بيت. هسه هسه طب بدنا شو اسمه، بدنا اكل يا زلمة. وقع اكل معك. لا ما اكيد معيش. يا زلمة طب بدنا نموت. اسمع اقتلك وتقتلني. اول. لا هلا حبيبي بصير نروح ندور على اكل. انا بلعب hardcore لهسه شوية مرة مش زيك. لا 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 لا. وين ال lead ore اللي معك؟ وين معك lead ore صار؟ ايوه. لا في lead ore، هذا اللي بدي اياه. اعطيت زتتني اياها، زتت لي اياها. زتت لك كويس. انا هسه بشوف لك اياه. شو كيف شكله؟ إيه اسمه lead، lead ore. lead lead. لا يا زلمة ايش lead؟ هيو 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 هون، تعال تعال ولا ايه هيك ديم. شو هذا؟ شو هذا؟ على فكرة في ore كان معي، اقسم بالله بس ضاعت، يمكن اعطانا weakness اشي. هاي ال lead ore تبعك. يلا استنى كسره. يلا وينه؟ طلفرون مسرعة، طلفرون مسرعة. طب هذا كيف لما نخليه diamond؟ طلع طلع طلع. والله طب في nether اصلا، فيش nether. كل هذا وين؟ طب هذا كيف جابه؟ الو هذا كيف جابه؟ اي وين وين؟ جرب بس عارف شو من هبل، شو من هبل؟ اساس ما furnace بالله، هذا furnace. كاتب كاتب diamond. طب بس طب ليش بس على ال diamond وهذا القصص ما بدخلني؟ لانه من قرارات بس انتبهت. جربت بس على اليمين. حلو حلو كثير، اخذت وقت كثير. شو السيري؟ كان واحدة من هاي. طب هذا تسوي diamond، تسوي diamond. طب سوي هاي واحدة من هاي. شو هاي؟ طيب هاي سوي بلا صح. كيف نسيت؟ ايش مالها؟ شو مش ناطق؟ لك الماس. ايش طلعك لبرا؟ رايح كسر خشب. اسمع لازم عشان هذول. تعال تعال easy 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 بتات. بس اسمع معك ولا خشب كل اللي معي. ايش خشب اللي معي؟ كان معي نصي و64 خشب كلهم. اسمع نص كلب، نص كلب. كان اخذت الخشب اللي معي. اي خشب؟ كان معي 64 خشب. لا لا معيش خشب، بس انا نص قلب بدي اكل. طلع معك جلد؟ اسمع خذ خذ سوي خذ خذ هات بالخشب يا بخيل. سويتها انا، يمكن سويتها. شو بدك تسوي؟ سويتها اثنين عليها كوبر. اسمع الخشب تبعك كله كله كله، كم تدفع ورا؟ والله بدي اكل، بدي اكل لازم، بدي اكل وجلد ممكن. نعم نعم نعم. شو نظام؟ كيف تسوي هيك؟ لازم مش عارف. شو هاد اول مرة منها؟ والله والله. اخوي قلت لي معي بضل انسى. ايوه. كانت هاد عشان اخذت من هاد. هاي جست روح اجيب اكل لازم ايش منك فايدة؟ حبيبي الله يسعدك. مش النص كان خايف. طيب إيه، تسوي يا ربي كيف علي الكبيسه هيك. عرفت الحال كيف اجيب اكل. سويت هالقطعة. ايوه ضلنا. لا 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 والله انتحرت عشان اخذها. خشبات يا كلب. لا. خشبات يا كلب. خشبات طلعوا معك يا كلب يا حيوان. طب اعطيني كلهن. طب اعطيني شوي. كلهن. مو وانا جمع فين الصبح. مو وانا جمع فين الصبح يا ولك من الله كلهن ماخذهم. طب اعطيني شوي عشان ما اخذهم بطريقتي. طب ليش يا اخي ليش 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 بتنط على الزريعه ليه؟ اعطيني خشب. اعطيني خشب. خذ هذول نصرف. والله طب تعال اعطيني خشب بسرعة بسرعة، انت دمك خرا، اعطيني خشب. والله بمزح والله بمزح والله بمزح. وين كان تعال اسمع، في اشي للسحر، في ore للسحر معاي بعرف شو. دي ايه اتوقع. شايف شو ناقصني؟ وكمان نسيت اسمها. شو هي؟ الهاي ساعة بنتين. اوه ولا يضل لي اشي واحد بشرف. وك شو سبقها؟ بعدين ما عرضت البركة يا زلمة. طب شو اسمع، ضل حبر. طيب يعني جلدتين، تنين حبر، dwarf star. الله اكبر قربنا نخلصها. وكل شو اسمها قول لي ايش؟ خذ هذا، خذ هذا. شو هذا؟ ها؟ ايه اصبر، لا يا اصل اعطيك اياه، اصبر خذ. بعرف شو هذا بيساوي ولك، بعطيني netherite؟ ولك بسحب لك السحر هذا. طب هات خليه معي لعد. طب اسمع، لا بسحب لك السحر بحكينا. جرب يعني؟ سوي عصاي، جرب سوي عصاي، في عصاية ما معيش موارد، سوي لي انت. انا بعرف شو. بابا يلا بقول عليه. يا اسمع، في شايف هاي الكريستال اللي كنا نصنعها؟ دقيقة دقيقة. اوه في خواتم، بس كيف بنجابوا؟ خواتم تلاقيهم. ايوه سوي لك عصاي، سوي لك عصاي، خذ واحدة. ما مش عارف كيف تنصنع، بكبس عليها مش طالع لي كيف. اسمع او شكرا. ايه بدك هديك الكريستال وين؟ وكان بكبس على العصاي مش طالع لي كيف تنصنع. لك اسمع، كنا نصنع crystals، كنا نلاقي crystals صح؟ هي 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 لقيتها، انا حطيتهم هون، حطيتهم هون. ايوه يا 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 لقيتها لقيتها. استنى استنى. طلع علي طلع علي، شوف شوف ال شوف ال شوف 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 وكيا هات شوفها، زدت لي اياها. زيح زيح ال ore اللي معك هذا اللي زدت لك اياه. هيا ازيحه؟ حطه بال chest؟ حطيته بال chest. damn زمانك انت كنت مش عارف اطلع. اي crafting يا زلمه؟ بال crafting عندك بال inventory. ولا تحطه بال crafting. حطيته مش راضي ينحط، مش راضي ينحط، تتهبل. ولك الورد بال crafting، بال crafting الورد. هان بهاي ولا بال crafting هاي؟ بال crafting تبعت ال inventory يا زلمه مالها؟ هيها. طلع لك شيء؟ يا حطه هون. وين حطه تحت؟ والعصاي بالنص. لا يمكن مش عارف. هون شو اللي صار؟ حط الكتب هسه. معيش الا كتاب واحد تتهبل. طيب اذا بتدخل. بعدين سويت لك اياها. في كمان واحد ولا؟ بالدار الثاني. طب خذ خذها خذها خذ التنتين، خذ خلص خذهن كلهن. خذ خذهن كلهن. جرب العصاي، جرب العصاي، بس جربهاش هون، جربهاش هون، تعال اطلع برا. استنى استنى جيب الكتاب الثاني من الدار امشي. استنى طلع عتمت الدنيا. هات شوف العصاي شوي، هات شوف العصاي. كيف تشتغل هاي هسه؟ اكبس ضلك كابس shift وحرك بالعجل. جرب على الزومبي. shift بالعجل يا شايفها؟ اكبس اللي كبس. انت بتفضى بتفضى بتفضى. لا والله اشي fantastic. اشي مش على الدار. ناخذ ال يما والخداع يا ويلي. شوف هاي اخو الشلن. والله العظيم ما هو عدل والله. تعب علينا. شو والله يا اخي ما انه هو طبيعي، والله يا اخي ما انه هو طبيعي. شوف سرعة الضوء، هذا بيمشي السهم اللي معه. يا الله يا الله. اخ. طب لا يا زلمة، لا بتجرب علي، بتجرب علي. بجرب ال damage. انا بموت نص كلب انا. خلص موت، نطول معه عشان تعبي دمك. إيه معك شو اسمه؟ إيه بدي جلد. جلاد؟ انا بدي جلد اعمل الشنطة. مش نروح نجمع جلد يا زلمة. انا لا، انا بدي اعمل التنتين هدول السود. يا زلمة ايش شيء؟ اسمع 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 اسمع، جيب لي جلد بالله عليك. ما مش بدي ناخذ جلد، بما انه معي هاي تعال ننزل على المدرع وناخذ دروع. شو بدك فيش دروع؟ يا زلمة هذا اللي تحت الحديدة. طيب زلمة بس بدنا نجرب عليه شو اسمه؟ نجرب عليه شو نجرب عليه هاي هاي، نجرب عليه الساعة، نجرب عليه الساعة يا زلمة. يا زلمة انت بدك سنة، بدك سنة تجيبها. خنزير بعطيه جلد بس بعطيه اكل جيبه. استنى استنى جرب على الخنزير، جرب على الخنزير بعد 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 كده بعطي damage. يا سلام ال aim. خنازير يا اخي. كان في نيزك قريب بتذكر انا، والله ما متذكر. ببينش على الخريطة. امسك بيت الساحر امشي. يلا امشي. بيت صاحبي الجديد افرجيه الهاي ويتيم معي. إيه نيزك هذا؟ إلا عن هالنيزك يا زلمة، شو بقول النيزك؟ شو؟ شو هذا؟ لا ما اظنش نيزك. لا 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 لا. مترك الثور. طب تعال بيت الساحر لازم تاركني لحالي. You are not worthy enough. ما بعرفش اذا كان في enough. خنزير. انت مرات مش مطكاب بعمل دور. لا يا زلمة شو اسمه العادة هاي. مش منيح مش منيح مش منيح مش منيح. السلام عليكم محمد. استنى استنى محمد. اكلت خرا هاي بالغلط. خذني خذني الله يخزيك، خذني معاك، خذني معاك. وينك؟ تركنا اموت لحالي يا الله. لا يا زلمة ولك تعال، ولك تعال تحت هني، ولك انزل. حل حل عني. طب انزل غطي على لوتي. ترى في loot. loot. وين loot يا زلمة؟ وانا غادر اسوي. طب خلي لي اشي بسوي بال loot. خلص. wow مع كل كتب الصحوة. وينك؟ شو وينك؟ معي كل تعال اسمع، تعال غطي لي على loot بالله عليك، معك بوكيت غطي لي على loot. بفتح الابواب. شرف اختك خازن محل عني. سلام سلام. اسمع بدي اروح على تبع الساحر، معي loot الساحر كله. حلو تمام. ايش في؟ معقول هذيك فينه؟ ايش وينه؟ يا لقيت هاي. ماشي عرفتها. يا زلمة حبسوني. عرفتها. ايوه ايوه والله شو هذا؟ ايش شو بصير؟ كنو بهير؟ والله بهير. حاولت. والله بهير هون. اوه اوه increase siphoned mana by. حلو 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 كتير. انت عندي لك هدية اخت مطبلة، خد. اغمض قريب. شايف هذا الخاتم؟ يا رب يكون بطير. اسمع، لا اذا بتستعمله بهي هيك بشي خاصية هيد بتزيد لك 30% ابصر شو. حطيته حطيته، شو اسوي؟ عرفت بدك يكون عندك شو اسمه؟ كان يو والله خاتم، من وين جبته؟ من هون. انا خلينا نجرب. استنى يلا بسم الله. هذا ال chest تبعي بتقرب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. اشوفها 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 اشوفها. اعطيني اعطيني اشوفها. شو هذا؟ ايش طلع ايش ايش؟ اعطيني انا بسكش بال شو اسمه؟ اصبر بسكش بال اعطيني اجربها. اصبر يا زلمه اصبر. حتى اجربها. ايه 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 ليزك ليزك. ديم. اي كانت اي دودي دودي. ايه ليش هيك شكلها؟ شوف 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 والله يا نزلت علي نزلت علي. شايف شكلها؟ اعطيني اعطيني. اخيرا شو جبنا؟ ما بقدرش ما بقدرش ازيحها. لا تقدر كذاب. يلا ولا بقدرش ازيحها. طب تعال اجرب اقتلك بلكي. واك level 17. تعال بسرعة. شو مالك؟ تعال وانت ساكت. شو؟ لقيت اشي فخم. هذا الهرم صار لي ساعتين داج عنده مش عارف. تعال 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 نجربها، تعال نجربها. تعال نجربها على ال mobات اللي بالهرم. طب تعال برا شوي، تعال برا شوي. خير عليك يا زلمه، خلينا نشوف. تعال برا شوي. جاهز؟ لا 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 استنى استنى مش جاهز. Damn طلع اعطاني blue steel. بعطيني اياها اعطيني اياها. ما بقدرش ما بقدر. ايه ما بقدر. كذاب. اذا معي اشي بقدر احركه. وك اعطيني اشوفها. ايه ايه مي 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 يا خرا. اذا معطيني اياها معك قرات، معك قرات، معك قرات، بقدر اشويها. خذ خذ خذ. بقدر اشويها والله. طلع خذ هي. اشوي اشوي. خذ هدول. طيب ايش القرات؟ ايش القرات؟ طب اعطيني اجربها. تقدرش والله ما بقدر. فوق. فوت لتحت، للنزلة التحتانية شوي. النزلة نفسها؟ بعدين صار level 8. هيا. الو يا حيوان. هون هو، انتبه، دير بالك على حالك. هسه دير بالك على حالك هسه. نسيت اني ساحر. ايه ديم شو في؟ شو انا كمل كمل كمل. ما انا عارف. تحيرت. كمل كمل ولا؟ انا شو اسمه هو هذا؟ شو اسمه؟ Diamond Head. كأنه دروعنا انكسرت. لك وين راح؟ زعل الخريطة شوي يا زلمة. تعال كمل هيك، كمل طريقك صح. باين عندك الساعة كيف عشان مشغلها؟ ايه؟ damn طلع منظرها. هاي على ايدك. عشان مشغلها، طلع وانا مشغلها. هي على ايدك يا حيوان. طلع شلبطني يا اخي، وين راحت؟ وكمل طريقك صح بس يمكن لفوق. اسمع اسمع، هي مش من هون. عندي احنا فكرة. طبينا. ايه شو اللي كان؟ ايه ايش بس مش عارف شو بس. ايش هذا؟ هي لقيتها، ولهيك قدامنا كانت بشرفي. ارجع وين كنت؟ شو سويت؟ ارجع وين كنت؟ ايه سحبتك. سحبتك. شو؟ وكان كثير قدام، قدام قدامنا قدامنا. هاي OP زيادة عن لا بلا هبل، تعال طلعني بلا هبل. اكسر قدام. ليش الخرج عليك؟ صار لك 6 خير عليك. على فكرة بعطيك night vision. طب وين؟ جاي هون قدام. ايه طب تعال كسرني وبكسر والله. بقدر اسحبه لفوق يا اخي؟ لا لا لا. والله بقدر اسحبه لفوق. نزلوا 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 نزلوا. سحبته لفوق، سحبته لفوق. تعالي تعالي. ايه هلا mutant zombie. بش علي بش علي بش علي بش علي بش علي. برجع بعيش لا كم مرة. والله. والله. يا عين عليك. ساعدني ساعدني الله يخزيك. ارجع ارجع. ماشي برجع بعيش، لسه غايل له روح. كم الروح له هو؟ احنا جايين نقتل هذا. شو؟ طب هذا سكننا نقتل. طب تعال شوي الحركة اللي صارت اللي هيك. طلع لي بطاطا، طلع لي بطاطا. تعال يا زفت تعال. وينك؟ ياني زلمة. انا ياني. شو الحركة اللي صارت هسه؟ انا كنت قاعد بقتل فيه. وكان في حركة صارت. تعال انا كنت قتله. ما بتدمج ما خليه يضرب على الارض، خليه يضرب على الارض. لازم يضرب على الارض. طب ليش عينك علي؟ استنى استنى. اضربه من هون، اضربه على الاغلب، على الاغلب حله هاي. لا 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 لازم يضرب على الارض. اصبر بس، اضرب على الارض، اضرب على الارض. يا ولد. اضرب من ورا، اضرب من ورا، اضرب من ورا. لا يا زلمة تأخرت. كمان كمان كمان. والله فقعوا كاف. دمي دمي دمي. احا وينه؟ انطر شوي. انا استنى شوي شوي دقيقة. هيلو هيلو شوي، هيلو شوي، هيلو شوي. تعال هيلو ضرب. دقيقة كيف بطور ال wand تبعي؟ اي ولك اسمع. اسمع اسمع، انا اكلت كتلة. كلنا اخذنا قتلة. بلشوا ضربي. زومبي يا ابن الحلال. اضرب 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 اضرب. في زومبي بالحق. ما تدمجش علي. كان اضربه بالسيف، بس اضرب على الارض. اي اضرب اضرب. اي اضرب على الارض يعني. creeper الله يرحمه. اضرب اضربه ولك اضربه يا زلمة، بشو صافن ولك بشو صافن. روح له انت. ولك one shot كان، ولك كان one shot. يلا يلا خليه يضرب. اي اي ومسح فيك الارض يا زلمة. انت مسح فيك الارض كمان. طب ايش بتسرق؟ ايش بتسرق؟ اسمع، في معك كاميرا نشوفها، كنت قاعد بشوف في كان في معك كاميرا اشوفها. شو؟ اشوفها ال hammer. اخذت كل خشبات الكلب. لا والله معيش خشب. تعال يا زفت، كان معك hammer اشوفها، تعال. هات ها هازم ها. ايوه اعطيني اشوف، اعطيني اعطيني اشوفها. اعمل لك اعمل Q. اعمل Q لل hammer، اعمل. اسمع اسمع، فيش تطوير، فيش. طب اعمل Q لل hammer بسرعة. اصبر استنى. خليه يضرب على الارض، خليه يضرب على الارض. يا اخي راح يسلخنا كف يطيرنا. كف ورا، كف ورا، كف ورا، انت هسه. Easy اخيرا. Easy. شو طلع له؟ مع السلامة. هاي لحظة الفراق. ايوه اجى بلاك. طبعا شباب هون كان نهاية الفيديو. طبعا شفت اقسم بالله صرنا يومين بس واحنا بنحاول نجيبها، يومين يومين. يلا كان معكم تيجون، بشوفكم بالحلقة الجاي. شو هاي والله اول السلام عليكم. لا السلام عليكم. تحذير، تحذير، يوجد.